نبيل. حتى سير بحال. والله في شوفوا عاوتاني شنو جايب لنا سعيد هنايا، شنو جايب لنا. جايب الاناناس. اناناس حنا ما بقيناش كناكلوه، حنت ولا كيجينا فاكهة ساهله فيها الشوك، ولا كيبقى فيه واحد الشوك. هادو يلا فرحانين بالاناناس. ديناصور. نقارض هذاك الديناصور، نقارض. والله جايب ليا. شوفوا واش جيب لينا حمزة. موكا موكا. شوفوا واش جيب لينا. الديناصور ناعس مكمش هذا، فهمتي، بحال الفكرون هذا. شو حمزة. دازو في حقبة ديال الكره خايبة صاحبي، خايبة لا ماديا لا كرويا لا تاكتيكيا، لا سعيد فتاح لا حمزة الجرموني. راه دازو في واحد الحقبة، راه واخا يكونوا موهوبين راه ما يلعبوش اصاحبي. تخيل خارج عند اسفي نهار الاربعاء مرة 4 العشية، تخيل خارج عند شباب مسيره في الشيخ الغضف مع 1:30 ديال النهار، ومعلق هذاك شباب المسيرة بلال تالي، وخا تكون غتماركي قوسك ما تماركيش، لا كنتي الراجا ولا الوداد. دازو في حقبة صعيبة. وبرزوق كان واحد 13 دقيقة دخل، ما عرفتش واش overdose ديال ال football ولا كريس باور، دخل هو يسخف 13 دقيقة مع المنتخب. واحد النهار دخل ماركا بيت بالراس على كوت ديفوار، سونترالي الصالحي دار له بوك، سيمانه هو ناعس في دارو بفوقيه، تيقول لوالديه واش ماركيت على كوت ديفوار فوقيه، كيمشي يبرك حتى في الصالون كيقول له واش ماركيت على كوت ديفوار، مشى فرك المكان ماجن. ما دازو في حقبة خايبة، ولكن تبارك الله عليهم تما كلاعبين عطاو. سعيد فتاح راه ما ندويوش عليه، راه مفتاح في الوداد، في ال milieu ديال الوداد راه هو اللي كان مفتاح، كان عنده المفتاح ديال فين كيديروا الصيكان اللعابه وفين كيديروا التونيه، كان مفتاح دينامو كان في ال milieu صاحبي. اقسم بالله كان كويري صاحبي. بورزوق داز avant-centre من خيرات بحال اللي كتقول يونس محمود لا صرفتيه هنا في العراق، داز كويري، ولكن نسمعوا هضرتهم. جيب لينا عرفتي ديك. ولكن كيهضروا على الكرموس، علاش بين سبور عمرنا ولا هذاك الاردني عمرنا مش، هذاك العراقي عمرنا ما شفناه جاب لينا. دوي في كورة صاحبي، نقز يجي دوي في كورة. لا في les qualités. فهمني techniquement، فهمني علاقته مع الكره. لا انا عرفت كيفاش انا كندوي معاك على رجليه. لا لا انا لعابه عندنا بني سالا وما تبوكسوش، انت شوف فرديناند كي داير، انت شو جيرارد كي داير، انت شو تيري هوري واشم كي داير. لعاب ال rapport ديال اللعاب مع البالون. انت شو لوكاتوني كي داير، مشكلة وزاوا سيدورف شو كيدير دابا، كيبان في بين سبور واش من ال qualité ولا هما ما كيبقاوش باغيين يلعبوا. اش سميتو نصير المزراوي عنده علاقة مع الكره احسن من اللي عند اشرف حكيمي، هذا ما كينقصش من اشرف. لا عرف ما كينقصش، ولكن حتى اشرف حتى الهضرة اللي ما كنبغيوش دابا. تصوروا اش قال الدراري، نقول لكم واحد الكلمة، ندوي دابا في كره، وسمحوا لي الدراري اللي ما باغينيش ندوي في كره، ندوي واحد شوية في كره. كونسوميو معايا، كونسومي معايا في مخك. قال لك مزراوي عنده علاقة مع كره اكثر من حكيمي. كيفاش صرفتيها، كيفاش درتي ليها اخويا بورزوق؟ واش السيد كيلعب اصاحبي في باري والريال مضارب عليه، ومزراوي غادي اصاحبي للمان وما فهمتش، والسيد كلشي كيعترف بيه. واش باغي دير خلاف تعرف عمرو اديب في مصر راه ما خدامش هادشي ديال ميدو في التحليل، راه المغرب هادي راه نفهمو في كورة، ما تدوخناش اصاحبي، ما تدوخناش. الطروه ما خصش يلعبها مزراوي، مزراوي خاصو يبرك، مزراوي خاصو يبرك، خاص يجي شي طروه جديد. واش هذاك ديال البايرن لا، واش 40 مليون مغربي ما فيهاش 3؟ ما يمكنش. و poste اصلا ماشي حساس، ماشي خاصنا شي واحد اللي فرفار. انا ما قلتش لك جيب لي فابيو كوينتراو، جيب لي شي واحد اللي يسد الثقبه يطلع ويهبط كيما بالخضر فاش كان كيلعب جوج مع المغرب. جيب لي شي واحد اللي يسونطري ليا ويعرف يديفونسي. ما قلتش لك مزراوي ما فيهش هادشي، مزراوي attaquant ميت، défense ميت، كيعرف يخرج كويرات. ندويوه معاك بلغه الكره. حتى هو حطيناه في واحد ما حطيناهش في la zone de confort ديالو، حطيناه في واحد ال poste اللي ما لعبوش دابا هي من 2018. لا واش انت فهمت في المية راه راسك خالق واحد la هي طايحة في هذوك les postes، ما كاينش اللي تيخرج يطلب. او الله على بين سبور تيري هوري وكيكس، ما كاينش اللي كيعرف اشنو يدير بها تما. راك شتي تصرفوا تما في التحليل ديال الصبليون ولا ديال فرنسا ولا ديال الانجليز، تصرفوا تما يعطيوك شي وحدين كيبيعوا ال dessert ولا والله العظيم، ولا يعطيوك جمهور ديال شي فرقه كتلعب على البقاء باغا تبقى. هنا دايرين المحللين. parfois باش هو علاش رجعنا لأوناحي؟ كخصك ماشي. هذا راه يدوز اختبار في beIN Sports، ما يخليوش يدخل حتى مع الباب، ما يخليوش يدخل حتى القناه الجزيره. كحبك شي قناة الجزيرة كبيرة قد جا في الصفر، ما يخليوش يدخل حتى لتم. وجاي هنا كيتباورد ويبدل في القوامج ولابس ويقول لي رد لي هكا زيدك 20 درهم، هذيك غلا من هذيك درت بها الحلقة اللي فاتت، حطها ها لي هادي ورجع الموالي الحوانيت. سير كمل. أوناحي ماشي المشكل في أوناحي او المشكل في هذاك اللي كاين. المشكل ماشي في أوناحي، المشكل في المهدي بن عطية، هو اللي كان manager ديال أوناحي، وأوناحي كان غادي لبيتيس ومبلغ زعما ماشي بحال ديال السد القطري. نطي ابن عطية قلتي لي لا غتمشي للسد. أوناحي قال لي لا باغي نمشي انا نلعب كره، قال لي انا باغي نلعب كره عندنا كاس العالم، قال لي لا غتمشي للسد. تخاصم هو وياه، فات الميركاتو ديال الصبليون، ولا ما بقاش غادي يسد ولا غادي ايك اتينا يمكن ولا هذيك فرقه في اليونان. المشكل ماشي في أوناحي، المشكل ماشي في أوناحي، بن عطية في ال manager ديالو، وراه ولا manager عند أوناحي جديد. انا كنت متبع كورة، انا كنقرا الصباح يوميا والراديو يوميا، خرجت مبليفي من الحبس، اللي في الحبس الراديو كنت كندير ليها على ودني، كنقصو الحجر لامك غيتقادا جوج حجرات جوج ثلاثة باكيات الكوارو، كنبقى داير ليها وناقص ونتصنت مواكب. مرابط راه كان يمشي لكالاتا سراي، خليتو غيمشي لكالاتا سراي، ديك الثروة ديال المغرب اللي لصقها فيه ديك النهار سكيتيوي ضد الصبليون، راه كانت باغا بنفيكا ما بقيتش دابا عرفت واش مشى ولا تما. اخويا راه المشكل في هذاك اللي عنده البالون هو الاول. الا كان ما أوناحي البارح دخل حط passe، عرفت هذا واش تفرج البارح ولا قبل هاد الحلقة دايرينها. كانتش الوضعية ديال الجسم ديالو، ولا ما كانش عنده واحد القراءة جديدة، ولا ما عندوش واحد ال champ visuel، ما عندوش واحد القراءة استباقية، راه غتلقى ديما مشاكل بحال هكا. sinon قراءة استباقية كانت عندك انت بو بزازل، كانت عندك حتى قراءة استباقية، تقول شي حاجة اللي فيك. علاش باجيو ما بغاش يحلل؟ علاش زيدان ما بغاش يحلل؟ علاش مورينيو حلل غير نهار وهرب؟ علاش باجيو جا حلل نهار في 2022 وهرب؟ راه انت خويا راه شي حوايج صعاب، كره صعابت. واش تا كان فيك هادشي اللي جاي باغي يكون في واحد اخر؟ تبدا تعتمد على كما تحب لنفسك احب لاخيك. واحد اللاعب مباشر اللي غادي يبدا يكثر لك ال déchets في ال milieu terrain وفي مصلحة. كاينش déchets، كلشي مزيان. زياش خاصو يلزم حدوده شوية. زياش هذه رسالة غيترجموها لك الناس بالهولنديه. ميدو في 2006 كان هو الكل في الكل في مصر. وفاش نقول لك مصر 2006 راني كنقول لك ابو تريكه، كنقول لك عمر زكي، كنقول لك حسام حسني، كنقول لك حسني عبد ربو، كنقول لك جمعه، كنقول لك عصام الحضاري. وميدو كان هو ال number. كنقول لك ابو تريكه، كنقول لك تشيكابالا، واخا كان banc de touche ما كانش ملتزم، ولكن كنقول لك ميدو وطيط وسر تحوى داوين في 2006. مني ميدو كان هو ال number one فيهم، وجاي من الزمالك، جاي من توتنهام، وباغي الريال وبارسا، وغلط مع شحاته مع المعلم، غلط مع المعلم، جا بركو ما بقاش عيط ليه من تما الى يومنا هذا. باش جيت تا زياش بدا دير راه الناس في القصر كيتفرجوا، باش جيت دير ديك تبواط ولا احترم داك اللوغو واحترم داك الوطن واحترم هاد الشعب، ماشي جايبينك من النفخة ولا جاي معات بزين عليك، راك مزيان راك مرتاح. لا ندوي معاه، لا ندوي معاه، لا ندوي معاه، لا ندوي معاه، ندوي معاه. ماشي غير انت اللي تجي دير الفاكي والفاتي جميع، ندويو حتى حنا في كورة، حتى حنا راه كندويو حتى حنا كنناقشوا. ماشي غير انت اللي غادي تلعب كورة بحال البارح بيلانتي الاول OK، penalty الثاني علاش ما تخليش للرحيمي؟ علاش حكيمي حكا ولات منه في فوبيا حكيمي بيلانتيات في اولمبيات بحياطي، ولكن ما شاء الله على الرحيم. علاش حكيمي في اولمبيات كان كيعطي بيلانتيات الرحيمي وموهوب؟ علاش انت ما بغيتيش البارح تعطي لابراهيم دياز تفرح داك الدريري اللي كتفرج فيه امو وباه وخوتو؟ علاش ما بغيتيش تعطي لسفيان الرحيمي بيلانتي؟ نكونوا منطقيين، ندويو في la balle صح. ميسي وكيما طال الفاريز وكيقول لي الفاريز لا والله ما نشدها، كيما انا فاش كنت كنلعب في الرشيد نقول لها كثير ما كنبغيش نتير، بعض المرات كيقول لي والله واحد النهار ساعة زقلتها. راحت الخصم. دابا انا فهموا لي واحد الحاجة، دابا حنا ربحنا ب4-1 وكل شيء برافو وربيعة تركيبه رباعية ناضيه فرحانين، ولكن انا بغيت نفهم واحد الحاجة. دابا حنا كندويو على مشاكل دفاعية اللي كنطيحوا فيها بسبب تركيزنا على بروفيلات. خويا خليني مركز اخويا على هادو اصاحبي، باراكاس خلينا اخويا مركزين على الله يرضي عليك، خلينا مركزين على كيشدوا الكره وبروفيلات اللي كيغلب عليهم الطابع الهجومي. les lignes ديالك باش ما تخليش les espaces من مورا ظهرك. حنا ما نجحنا في ارتداد، ما نجحنا حنا ما نجحنا معاكم. بنلبسو صيرفيطات، ما نجحنا معاكم بنلبسو قميجات، ما نجحنا معاكم بنلبسو فوقيات.